يا الله، السلام عليكم شباب. اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل له كل جديد ان شاء الله. وصول وجبة بلابل كشميري، طيور كلها نظيفة. هاي هم اكو هنا، وهنا هملاية، هملاية باقي 10 قطع. كشمير سعر التك 25,000 شباب، 25,000. والهملاية سعر التك 75,000. مكان بغداد الحسينية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل علي وان شاء الله ما اقصر وياه. هملاية باقي شي قليل شباب، باقيات 10 قطع. انا عرضتهن اول البارحة، هم انباع من عندهم، وهسه هم راح اعرض لانه 10 ذني ولد حجزهن، انه قال صار عنده ظرف، قال ما اقدر اجي عليه. اللي يحب يشتري يتصل علي وان شاء الله ما قصر وياه. خدمة الطيبين. واللي يريد كناري فول موجود، درة أليف موجود، طيور نيكولا إن شاء الله هاليومين توصل، موصيني عليهن. خدمتكم، طيور كلها نظيفة وصحتها خير من الله. نبيع بضمان الصحة. مكان بغداد الحسينية مال راجدية شباب. والرقم مالته راح اخليه بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل عليه، وخادم للكل. وان شاء الله، ان شاء الله الماليزي قريبا ان شاء الله، واسعار ما سامعيها قبل ان شاء الله. تحياتي.